بمادة الفيزيك لصف ال SE وال LH كنا عم نشتغل بالشابتر اللي اسمه راديو اكتيفيتي أي النشاط الإشعاعي. أخذنا بداية كل شي في عنا رادياسيون، أكيد رح أرجع أعمل فيهم رابيل، بس هلأ رح يكون شغلنا باللوا دو ديكروسانس راديو أكتيف. قبل ما أبدأ بالدرس خليني أشرح هيدي الكلمة. القانون تبع الديكروسانس راديو اكتيف، يعني انا لما بيكون في عندي جسم بيعمل ديكروسانس يعني بيخسر وزن مع الوقت، بيخسر عدد البارتيكول مع الوقت. بداية نحن حكينا بالراديو اكتيفيتي، قلنا انه هي عملية تحويل سبونتاني، ترانسفورماسيون سبونتاني. لما بيكون في معي نويو بير او نويو مير بتتحول لنويو فيس زائد رادياسيون. وشفنا الرادياسيون انه انا في عندي رادياسيون اسمها الفا اللي هي الاليوم دو 4، وعندنا البيتا موين اللي هي الكترون، وشفنا كمان في عندنا رادياسيون اللي اسمها بيتا بلس اللي هي بوزيترون، وشفنا الريونما جاما اللي هي جاما 00 اللي هي ضوء مثل فوتون. وكمان حكينا عن اللوا دو كونسيرفاسيون دو نومبر دو ماس اي دو نومبر دو شارج اللي هي لوا دو سودي. دائما عدد الماس قبل، يعني بالرياكتيف لازم يكون قد عدد الماس بالبرودوي، والنمبر دو شارج او النيميرو اتوميك بالرياكتيف لازم يكون ايجال نيميرو اتوميك بالبرودوي. بداية إذا أنا بدي فوت بالديكروسانس دو لا ماس راديو نيوكليد، يعني أنا بيكون في معي جسم معين كيف بيعمل عملية ديكروسانس. مثل ما اتفقنا أنه كل جسم ممكن يعمل تناقص بوزنه، هيدا نظرا للمواد اللي موجودة بقلبه اللي بتبلش تختفي من خلال عملية الراديو اكتيفيتي اللي بتصير. مثلا إذا جينا لنفترض حطينا دوش بندورة مثلا بمكان معين، بلاقيه بعد وقت معين هذا الدوش البندورة صغر ووصل للنص. هذا اللي بدي ركز عليه أنا دائما، عملية النص. مشان هيك هون دغري بنطلق وبروح باتجاه تعريف شو يعني بيريود راديو اكتيف، او اسمها دومي في. دومي في اللي انا بدي اقدر اوصل الجسم لنصه. هلا السيمبول تبعها هو تي ان ماجسكول، بس لا فوت بي كمان بما انه انا قلت دومي في فبقول انا انه هي تي ان دومي. شو هي البيريود راديو اكتيف؟ C'est la durée au bout de laquelle la moitié de la masse d'un échantillon de ce nucléide se désintègre. لما نص هيدا الوزن بيختفي. بس أنا أعطيكم هون بعض البريود. يعني مثلا أنا إذا كان معي مكان فيه أورانيوم، الأورانيوم بده 4.5 فوا 10 إكسبوزون 9 أن هالقد سنين ليقدر يروح نص الوزن تبعه. إذا معي كربون مثلا بده 5700 سنة ليروح نص الوزن تبعه. إذا معي نيون بدي 18 ثانية ليروح نص الوزن تبعه. إذا هيك بكون أنا عم أحكي عن الوقت لحتى الجسم يخسر نص وزنه. طيب كيف بعرف جيب عمر القطعة يلي أنا عم أحكي عنها؟ دائما العمر بدي اشوف انا كم بيريود عندي، كم حقبة زمنية. اذا البيريود هو حقبة، كم بيريود ضرب البيريود الوحدة، كم بيريود ضرب البيريود، فالآن هي النمبر دو بيريود. خلينا نفوت على هيدي الفكرة. الماس ريستانت، الماس اللي بيبقى، أنا جبت سيرة حبة البندورة، أنا لقيتها بماس اسمه M0. رح اجي هون أقول عندي M اسمه M0 هو الماس إنيسيال الأساسي، ولكن بعد وقت رح لاقيها أنه صار عندها ماس اسمه M بقي، يعني الماس الباقي اللي هو الM ريستانت. في قاعدة بتوصل هول الاثنين ماس ببعض، هي الام اللي لقيتها انا بحالته النهائية ايجال ام 0 على 2 اكسبوزون ان هي عدد الحقبات، يعني نمبر دو تي ماجسكول. طيب راح نشوف نحن هون الفكرة كيف عملها، كيف انا قدرت وصلت للقاعدة. بعد مرور بيريود وحدة، يعني خسر نص الوزن، متى الام صار اسمه ام 0 سور 2، لنفترض هو 100 جرام صار 50. طيب مع مرور تنتين بيريود اكيد الخمسين كمان رح تصير 25، يعني انا رح اقول 100 على 4، يعني 100 على 2 على 2. طيب بعد مرور ثلاثة بيريود صارت 100 على 2 على 2 على 2 ثلاث مرات. اذا بلاحظ هون انه 2 اكسبوزون 1 2 اكسبوزون 2 اللي هي 4
2 اكسبوزون 3 اللي هي 8. مشان هيك القاعدة عم تقول m égale m0 على 2 اكسبوزون 3، يعني 2 اكسبوزون n، يعني ال n هي 3، عدد البريود هي 3. هيدا كيف طلعتها وكيف قدرت وصلت للقاعدة الأساسية، لأنه دائما كل مرة بدي أقسم على 2 على 2 على 2. هلا إذا ما فهمنا رح نروح على هيدي الابليكاسيون. نحن جينا لقينا قطعة خشب فيها سيزيوم من ال 137، عندها لقيتها بماس 2 جرام. طيب بدي اجيب عمر السيزيوم لما كان الماس تبعهم الاساسي 32 جرام. راقبوا انه انا من 32 جرام رح اوصل لل 2 جرام، على شرط انه البريود او نص عمر السيزيوم هو 30 سنة. بدي اشوف قديش عمر هيدي القطعة من السيزيوم من 32 جرام لل 2 جرام. لك كيف بمشي؟ 32 جرام قسم 2 16 جرام، قسم 2 8 جرام، قسم 2 4 جرام، قسم 2 2 جرام. طيب طلعوا لي كم فلاش انا طلع عندي، يعني كم حقبي عندي، كم مرة قسمت؟ 4 مرات. اذا الام انا لقيته اللي هو 2 جرام هو 32 على قديش بيعطيني 2، يعني 32 بقسمها بقديش لاوصل لل 2، 32 اكيد بدي اقسمها على 16. طيب ال 16 هي شو من البويسانس دو 2؟ هي 2 اكسبوزون 4، لانه 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 فوا 2 4 مرات، اذا 16. لكن ال 32 على ال 32 اللي هي الام 0 اذا ملاحظينها على ال 2 اللي هي الام اكسبوزون ان، يعني 2 اكسبوزون 4، يعني مثلا الان هي 4 مرات، الان هي 4. تمام؟ اذا عدد البريود هني 4، عندي 4 بريود. متى عمرها رح يكون تي ايجال ان فوا تي، لان هني 4 وكل تي 30 سنة. متى انا عم احكي عن عمر هو 120 120 سنة. هلا que signifie activité d'un échantillon radioactif؟ الاكتيفيتي النشاط. الاكتيفيتي هي عدد اللي هي النمبر دو ديزانتيغراسيون، عدد التقسيمات اللي بتصير خلال ثانية. unité de temps تعني ثانية وحدة. إذا l'activité c'est le nombre de désintégration، عدد التجزئات اللي بتصير خلال ثانية وحدة، والunité لها هي désintégration par seconde، أو على اسم العالم اللي اشتغل فيها اللي هو اسمه بيكريل. يعني الاكتيفيتي اللي هي السيمبول لها A، الunité لها بيكريل، هي عدد التجزئات اللي بتصير بخلال ثانية وحدة. نفس العملية اللي عملتها عند الماس بعملها عند الآ، وصولا لأنه الأكتيفيتي إيجال A0 sur 2 exposant N، لأنه عم أقسم مرة على 2، مرة الثانية على 2، يعني صرت على 2 2 يعني 4، مرة ثالثة على 2 صارت 2 و2 و2، 3 مرات يعني 8. نفس العملية هي ذاتها. نفس الشيء أنا لما بكون عم أحكي عن النمبر دو نويو، لأنه كل جسم مؤلف من بارتيكول أو من نويو موجودين. نفس الشيء على النمبر دو نويو اللي هي ان، نفس العملية بتصير. بس هون أعطيتكم أنا فيجور، هي ذاتها الفيجور فيني أحط محل الان A وفيني أحط محل الان M. راقبوا شو عم تقول. إذا أنا معي N0 أو A0 أو M0، هيك كان الماس. تمام؟ طيب ومن تحت مقسم الوقت، مقسمه بيريود، 2 بيريود، 3 بيريود، 4 بيريود. طيب بعد مرور بيريود وحدة الوزن نزل لنصه، صح؟ يعني الان صارت ان 0 سور 2. إذا بتطلع أنا من الزيرو لعند الان 0، اعتبروا عم أحكي أنا عن 100 بارتيكول، معناتها أنا وصلت عند ال 50. بياخد الخط هيك لعند الكورب وبنزل تطلع معي البيريود. طيب بعد مرور تنتين بيريود، معناتها ال 50 رح اقسمها على 2 رح تصير 25، اذا النص بياخدها هيك لعند الكورب وبنزلها بتطلع معي الدو بيريود. نفس العملية 3 بيريود بياخدها لعند النص ال 25 اللي هي 12.5، بياخدها لعند الكورب ومنزلها بتطلع معي 3 بيريود.